في مقعد صدق عند ملك بسم الله إن المتقين في جنات بسم الله الرحمن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان بسم الله الرحمن الرحيم
الشيخ إسلام محمد عادل فضيلة الشيخ إسلام محمد عادل نعرہ تکبیر الرحمن علمنا خلق لا تطغوا في الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها للأنام فيها فقرة ثانية من قصة إن شاء الله قصة ثانية ألا تطغوا في الميزان شكرا بارك الله والحب ذو العصف والريحان فبأي
فضيلة الشيخ إسلام محمد عادل، فضيلة الشيخ إسلام محمد عادل، نعرہ تکبیر. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان رب فضيلة الشيخ إسلام محمد عادل، فضيلة الشيخ إسلام محمد عادل، نعرہ تکبیر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ملك يوم الدين إياك نعبد الحمد لله رب العالمين
شاء الله. صراط